السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة ان شاء الله. خوتي، خواتاتي، وليداتي، بنياتي، مرحبا بكم معايا. اليوم غنشارك معكم واحد العصير اللي ذاقو عندي كيعجبو. المكون ديالو هو الحامض، هذا الحجم الكبير بحال هكا، غسلته مزيان، وعندي جوج حكوكات ديال دانون او الياغورت مسوس بالباني. نبداو على بركة الله. هنا غادي نبشر هذه، غنحك لها غير القشرة الفوقانيه، ها القشرة بحال هكايا. نجيب شي طبسيل، كيبان لي هذا كما قلت لكم غادي نحك القشيره الفوقانيه. كيجي زوين هاد العصير وبالمذاق ديال دانون او ياغورت، كيجي زوين بزاف حتى بالنسبة للناس اللي باغيين يحطوا الوزن، هو رائع جدا. خليوه لا سكر. غادي نحطهم كلهم ونرجع لهم. ها هو الحامض والقشره ديالو بعد ما حيدت ليهم العصب ديالهم او داك العظيمات اللي كيكونوا فيه الداخل، غادي نديرو في الخلاط. هذا راه نضربو بلا ما بلا والو، تيطحن مزيان. غادي نزيد عليه هاد دانون او الزبادي او الياغورت، ما عرفتش كيفاش كيسميه. كيجي زوين صراحة هاد العصير اللي ذاقو عندي كيعجبو، قلت علاش لا ما نتشاركوش معاكم، كيجي لذيذ بزاف. انا ان شاء الله غادي نضربو مزيان مزيان بالخلاط ونرجع معاكم. بعد ما طحنت العصير غادي نصفيه هنايا باش المصفى تكون رقيقه، راه كيخرج كمية وافيه. غادي نزيد الماء، ما قلتش لكم هاد الكمية اللي درت انا، راه درت فيها كاس ديال السنيده، يمكن لكم ديروا نتوما القياس اللي بغيتو. صراحة كيجي زوين هاد لذيذ بزاف، اللي ذاقو عندي كيعجبو، كيحسب لهم صايبه بشي حاجة ما كايناش، راه غير دانون هذا والحامض. كيف كتشوفوا كيجي زوين بزاف. كيف كتشوفوا صراحة كيجي زوين بزاف ولذيذ، وكنتمنىكم تجربوه ان شاء الله بالصحة عليكم ولوليداتكم، وكيخرج كمية وافيه كما كتشوفوا. مبغيتش نطول الفيديو بزاف، راه غادي نديرو في القرعة ديالو. ايوا كنتمنى لكم الصحة والراحة، جربوه صراحة كيجي زوين ليكم ولوليداتكم ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر.